مرحبا بكم أصدقائي الأعزاء في هذه المصافحة الثقافية لهذا المساء، والذي يصادف ذكرى الاحتفال باليوم العالمي لحرية التعبير في 3 ماي. كما أننا في الحقيقة عشية الاحتفال بذكرى تأسيس جمعية العلماء المسلمين الجزائريين في 5 ماي 1931. فإذا المناسبة مناسبتان، وعليه ارتأيت أن أقدم هذا البث لنتحدث من جهة عن كتابي هذا، كتاب جريدة النجاح حقيقتها ودورها، وهو كتاب فائز بجائزة ابن باديس في الأدب وفنونه، وهو يتحدث ويتعرض بالتحليل لأول وأطول جريدة باللغة العربية في تاريخ الجزائر والمغرب العربي. وهذه الجريدة كانت تصدر في قسنطينة، بدأ صدورها عام 1919 وتوقفت عام 1956، وبالتالي فهي أول وأطول جريدة يومية باللغة العربية في تاريخ الجزائر والمغرب العربي. وفي هذه الجريدة نجد كنوزا تتحدث عن الثقافة الجزائرية وعن الأدب الجزائري، سيأتي الحديث عنه فيما بعد. للحديث عن نشأة الصحافة في قسنطينة يجب أن نشير أولا إلى أن نشأة الصحافة في الجزائر لم تكن بالأمر السهل، خاصة وأن الصحافة العصرية لم تكن معروفة في الجزائر قبل مجيء الاحتلال الفرنسي عام 1830. فالاحتلال عندما جاء إلى الجزائر جلب معه الطباعة، وأسس أول جريدة باللغة الفرنسية لمخاطبة طبعا الجزائريين ونشر القوانين الفرنسية. وهذه الجريدة كانت بعنوان ليستافيت دو سيدي فرج، وكانت هذه أول جريدة أو أول عهد للجزائريين بالصحافة. والدارسون لتاريخ الصحافة في الجزائر يشيرون إلى مسألة مهمة، ومنهم الباحث الكبير زهير إحدادا، وأنا طالعت الكثير من مؤلفاته حتى أنجز هذا الكتاب، والتقيت به وحاورته أيضا رحمه الله. يقول زهير إحدادا أن التاريخ السياسي وتاريخ الصحافة يسيران جنبا إلى جنب، يعني أن التاريخ السياسي وتطور الحركة الوطنية في الجزائر وتطور الصحافة في الجزائر يسيران جنبا إلى جنب، لأن افتكاك الصحافة بالنسبة للجزائريين لم يكن بالأمر الهين، لم يكن بالأمر السهل، كان نتيجة نضال طويل جدا. إذا تتبعنا الصحف التي صدرت في الجزائر، يعني نعمل كرونولوجيا سريعة، سنقول أن الإدارة الفرنسية أصدرت بعد ليستافيت دو سيدي فرج أصدرت العديد من الصحف طبعا الناطقة باللغة الفرنسية، منها جريدة الأخبار كانت صدرت بين 1839 و 1898. ثم أصدرت فرنسا جرائد بالعربية لمخاطبة الأهالي، منها جريدة المبشر سنة 1848، وهذه الجريدة صدرت بأمر من الملك فيليب، وكانت ناطقة باللغتين، باللغة العربية وباللغة الفرنسية. وكان لهذه الجريدة أي جريدة المبشر، ولاحظوا العنوان، يعني العنوان المبشر يعني هناك تبشير بالمسيحية وتبشير بالصليبية وغيرها. فإذا هذه الجريدة كان لها دور كبير في تعليم الجزائريين فن الصحافة أو صنعة الصحافة، لأن الذين عملوا في هذه الجريدة في القسم العربي من هذه الجريدة، من جريدة المبشر، فيما بعد أوكلت لهم مهام إنشاء صحف باللغة العربية، ومن هؤلاء محمود كحول ومامي إسماعيل
اللذين أنشأ جريدة كوكب أو أسندت لهما جريدة كوكب إفريقيا بين 1907 و 1914، وأيضا جريدة النجاح التي سنتحدث عنها فيما بعد. هذه الجريدة التي نشأت عام 1919 إلى 1956، وكان رئيس تحريرها هو هذا مامي إسماعيل، وهو من عائلة ابن عبدي، وهو رجل من قسنطينة. طبعا التاريخ همشه ولا يتحدث عنه لأسباب سياسية ممكن سنتحدث عنها فيما بعد. نذكر أيضا عمر راسم والمولود الزريبي، هؤلاء أنشأوا فيما بعد صحفا أهلية. ثم من الفترة 1900 إلى 1914 تعتبر هي البداية الحقيقية للصحافة الجزائرية المسلمة، حيث صدرت عدة صحف في مختلف المدن في الجزائر العاصمة وفي وهران وفي غيرها، منها المغرب والصباح والإسلام والحق الوهراني. ولاحظوا العناوين، هي عناوين إذن فيها مقاومة: الصباح، الإسلام، الحق الوهراني، المغرب، يعني هي عناوين ذات مدلولات سياسية. طبعا عاشت الصحافة الجزائرية طبعا مصادمات كثيرة مع الاستعمار. تصدر الجريدة كل ما تنشر مقال يسيء أو يفضح للسياسة الاستعمارية إلا وتسارع الإدارة الاحتلال إلى غلقها. فصدرت عدة صحف باللغة العربية بعد اندلاع الحرب العالمية الأولى 1914، وتم فيما بعد منع إصدار الصحف تماما، وعاش الجزائريون فترة 5 سنوات كاملة بدون صحافة من 1915 إلى 1919 بدون صحافة، ممنوع الصحافة، وحتى الصحافة التي تأتي من المشرق ممنوعة. والجزائريون عاشوا عزلة تامة عن العالم، لا يعلمون شيئا مما يقع حولهم، وهذه تعتبر يعني جريمة في حق الشعب الجزائري ارتكبها الاستعمار الفرنسي. فكان يعني الحجاج وغيرهم كانوا يهربون الصحف، يأتون بها من الخارج ويهربونها يعني كما تهرب السلعة الممنوعة. لكن بعد الحرب العالمية الأولى صدر قانون 4 فبراير 1919، وهذا القانون أعطى حرية، قليل من الحرية، لإنشاء الصحف العربية باللغة العربية. فبدأت تظهر بعض الصحف، ولكن بمجرد ما تظهر سرعان ما تختفي. فصدرت جريدة النجاح إذن عام 1919، واللي كان صاحبها من بسكرة، سنتحدث عنه فيما بعد. ثم جريدة الإقدام للأمير خالد سنة 1920، وجريدة الصديق لمحمد بن بكير التاجر سنة 1929 أيضا. وهاتان الجريدتان يعني جريدة الأمير خالد اللي هي باسم الإقدام، وجريدة الصديق لمحمد بن بكير التاجر، تم منعهما ومصادرتهما، في حين استمرت جريدة النجاح لأنها والاة الاستعمار الفرنسي. هذا بالتقريب يعني شبه يعني بداية هكذا للحديث عن نشأة الصحافة بشكل عام في الجزائر. إذا جئنا إلى قسنطينة فلا بد أن نتحدث أولا عن مدينة قسنطينة كحاضرة كبيرة ومهمة جدا من حواضر العلم والعلماء. فهذه المدينة يعني مدينة قديمة عمرها أكثر من 2500 سنة، واستقر بها العلماء والمثقفون، وكانت بها حتى النوادي الثقافية والاجتماعية، وهذه النوادي استقطبت المثقفين وشجعت بالتالي على إنشاء الصحف. سنذكر في هذا المجال نادي صالح باي عام 1908، وهو نادي ثقافي اجتماعي مهم جدا. نذكر أيضا نادي السعادة عام 1925، نذكر نادي الاتحاد عام 1932، إلى نادي عبد الحميد ابن باديس عام 1945. تضافرت مجموعة في الحقيقة من العوامل جعلت من قسنطينة يعني فعلا مدينة العلم والعلماء. وأول جريدة صدرت في قسنطينة طبعا كانت بالفرنسية، وكان عنوانها حقوق الإنسان لي دروا د لوم سنة 1871. وطبعا هذه الجريدة تم استخلافها بجريدة عنوانها الراديكالي لو راديكال سنة 1877. ثم جريدة تقدم الشرق لو بروغري دو ليست سنة 1875.
ثم قيام ضابط فرنسي مستعرب بإنشاء جريدة مزدوجة اللغة بالعربية وبالفرنسية. هذه الجريدة سنة 1880 عنوانها كوكب المشرق، وهذه الجريدة توقفت بعد 3 سنوات أي 1883. ثم صدرت جريدة المنتخب، وهي أسبوعية فرنسية عربية باللغتين يعني، تأسست في 23 أفريل 1882 بقسنطينة من قبل مجموعة من الأعيان الاندماجيين. ثم توقفت في 21 جونفي 1883، لكنها أسست يعني جريدة المنتخب هذه أسست لميلاد صحافة عربية انطلاقا من قسنطينة. فصدرت جرائد مزدوجة اللغة مثل جريدة المبصر 1883 وجريدة المسلم عام 1909 وجريدة المبصر الإفريقي عام 1931. وهذه الجريدة كان يرأس قسمها العربي شاعر قسنطينة المنسي المغيب ابن مدينة بن يعقوب، وهو محمد الصالح خبشاش رحمه الله. هذا لا يتحدث عنه أحد، وسيأتي الحديث عنه لأنني وجدت له الكثير من الأشعار منشورة في جريدة النجاح باسم، وكان يوقع القصائد باسم الوطني الصميم. الصحف التي صدرت في قسنطينة باللغة العربية طبعا تتصدرها قلت جريدة النجاح التي صدرت عام 1919 وتوقفت عام 1956. وهذه الجريدة يعني أنا ألفت حولها كتاب أعتقد أنها أم الجرائد الناطقة باللغة العربية في الجزائر. وهذه الجريدة يعني طويلة يعني صدرت منها أعداد كثيرة أحسب يعني من 1919. أشير فقط إلى بعض الجرائد اللي صدرت في قسنطينة، منها مثلا جريدة المنتقد صدرت بقسنطينة في 2 جويلية 1925، مؤسسها هو ابن باديس تحت اسم وإدارة أحمد بوشمال، وهي جريدة سياسية تهذيبية انتقادية شعارها الحق فوق كل أحد والوطن قبل كل شيء. تصدر هذه الجريدة صبيحة الخميس من كل أسبوع. ونظرا لتوجه إذن قلت جريدة المنتقد نظرا لتوجهها الإصلاحي ودفاعها عن العروبة والإسلام فقد عطلتها السلطات الاستعمارية بعد أن صدر منها 18 عدد فقط. الجريدة الثانية هي جريدة الشهاب، صدرت بقسنطينة في 12/11/1925، وهي مثل المنتقد من حيث المؤسس والإدارة والشعار، وكانت تصدر كجريدة أسبوعية إلى سنة 1929. الجريدة الأخرى هي جريدة البرق، صحيفة اجتماعية أدبية انتقادية سياسية اقتصادية فكاهية، صدرت بقسنطينة في 7 مارس 1927. تبرز هذه الجريدة كل يوم اثنين تحت شعار خدمة الوطن والمصلحة العامة واستثمار المال، لمديرها وصاحب امتيازها رحموني محمد عبد المجيد، وهي طبعا ذات توجه إصلاحي فاحتضنت الكثير من الأقلام الإصلاحية. ثم جريدة السنة النبوية صدرت بقسنطينة في 1 مارس 1933 تحت شعار ولكم في رسول الله أسوة حسنة من رغب عن سنتي فليس مني. هذه الجريدة هي لسان حال جمعية العلماء المسلمين الجزائريين، فقد صدرت تحت إشراف رئيس الجمعية عبد الحميد ابن باديس، وكان يرأس تحريرها الأستاذان الشيخ الطيب العقبي والشيخ محمد السعيد الزهراوي الزاهري. أما صاحب الامتياز فهو أحمد بوشمال، وصدرت هذه الجريدة 13 عدد ثم توقفت بأمر من وزير الداخلية الفرنسي. ثم جريدة الجحيم، وهي جريدة حرة مستقلة تدافع عن الشرف والفضيلة، صدرت بقسنطينة في 20 مارس 1933، ولأنها كانت تطبع بطريقة سرية في أوراق حمراء فقد جعلت عنوانها بالجزائر العاصمة. هي في الحق تصدر في قسنطينة ولكن جعلت عنوانها بالجزائر العاصمة. صاحب امتيازها هو السيد جوكلاري محمد الشريف، هذا اللي تكلمنا عليه. جوكلاري محمد الشريف قلنا هو رجل فرنسي، مسيو جوكلاري. هذا الرجل جاء إلى الجزائر وأسلم، دخل في الإسلام وأصبح يعني
يحتك برجال الإصلاح، ولأن القانون الفرنسي يفرض على أن صاحب امتياز الجريدة لازم يكون من جنسية فرنسية، فكان هذا الرجل مسيو جو كلاري، واللي سمى روحه جو كلاري محمد الشريف بعد ما دخل في الإسلام، أصبح يعني أسس الجريدة على اسمه، وأسس في الحقيقة الكثير من الجرائد. وهذا الرجل مجاهد واستشهد، مات حتى استشهد في ميدان الشرف. ولكن أيضا هذا الرجل لا يتحدثون عنه، نحن نتحدث عن موريس أودان ونتحدث عن هنري مايو، ولكن ما نتكلموش على جو كلاري محمد الشريف، هذا الرجل الفرنسي الذي دخل في الإسلام وأصبح يعني يناضل في مجال الإعلام وفي مجال الصحافة، ويحط الجريدة على اسمه ويفتحها لرجال الإصلاح. وإذن هذه الجريدة كان شعارها العصا لمن عصى، واستطاعت هذه الجريدة الرد على جريدة المعيار البذيئة، ثم جريدة الشريعة الفرنسي، ثم الجريدة السابعة التي صدرت في قسنطينة هي جريدة الصراط السوي ومن اهتدى، هي لسان أيضا حال جمعية العلماء المسلمين الجزائريين، وهي مثل جريدة الشريعة من حيث الإشراف والإدارة ورئاسة التحرير وكذلك الشعار، غير أن أعلى عنوان الجريدة قد صدر بهذه الآية الكريمة: قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي. هذه الجريدة قلت أي جريدة الصراط السوي ومن اهتدى صدرت في قسنطينة في 11 سبتمبر 1939، وهي أسبوعية تصدر كل يوم اثنين، غير أنها بعد 17 عدد توقفت. ثم جريدة أبو العجائب، وهي نشرة فكاهية نقدية تهذيبية، صدرت بقسنطينة في 24 ماي 1934، مديرها أحمد بوشمال، ورئيس تحريرها محمد العابد الجلالي، وهي أسبوعية تصدر كل يوم خميس، توقفت بعد صدور 10 أعداد. لاحظوا أن الجريدة يعني تصدر ثم تتوقف 10 أعداد، 5 أعداد، 20 عدد، هذا باش نبين يعني الصراع اللي كان بين رجال الصحافة والإدارة الاستعمارية. ثم جريدة الميدان صدر العدد الأول منها بقسنطينة في 27 جوان 1937، وهي جريدة اجتماعية سياسية لسان حال الدكتور محمد بن صالح بن جلول، تدافع عنه وتؤيد جمعية النواب المسلمين. ثم جريدة البصائر والتي يقول عنها سليمان الصيد،